السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله بغيت نقدم لكم مجموعة من الصور ديال الشهيوات ديالي تقريبا من اللي بديت القناة. كنتمنى أنهم يعجبوكم، وكنبغي نشكركم بزاف على الدعم ديالكم والكلام الطيب في حقي. كنبغي نشكركم بزاف ونقول لكم أنني محتاجة مازال الدعم باش نستمر ونزيد نكبر القناة، وهذا بطبيعة الحال بكم نتوما وبالتشجيعات ديالكم اللي يخطيكم عليا. فنخليكم مع الصور، فرجة ممتعة.